This is how I'm spending my day. اريد اروح اركض بس عندي كومة شغل. Hello guys, welcome back to my channel. الجديد هنا لا تنسون تسوون thumbs up و subscribe للي بعده ما مسوي subscribe. طبعا ما مسويت لكم مقدمه ولا حكيت وياكم اي شيء. I still have nothing to say. Welcome back to my channel. وهذا الاسبوع كليته احس انه غريب. بلشنا الاسبوع بهيوستن تحذيرات انه راح يصير عندنا عاصفة مطريه، راح تصير عندنا امطار، راح يصير عندنا يمكن فيضان. انطوا واحد من ايام الاسبوع انه off، خلوا العالم كلها تبقى بالبيت. So it's just weird. وبنهاية الشيء صار ولا شيء اصلا، لا مطرت هواية ولا صار اي شيء، وبالغوا بالموضوع كلش هواية. بس اعرف اكو عالم انقطعت عليهم الكهرباء، مدري شنو صار بيهم، بس احنا ببيتنا كل شيء ما صار. يعني اتصور انقطعت الكهرباء 30 ثانية او دقيقة هيك شيء، وراها رجع كل شيء طبيعي. شفتوا صار مرتين تفوت شحنه مال الاطفاء. I don't know what's going on. It was okay. ما شفت اي شيء جديد. So هذا بلش اسبوعي. خلي اروح اركض، بس قبل ما اروح اركض اريد اكل هذا ال caffeine bar اسمه Verb Energy، وهذا البار كليته بيه بس 90 calories، هو بنفس الوقت اكل وكافيين وطاقة وكلها حركات. ونروح نركض. اشرب مي، بس قبل الركض ما احب اشرب مي هواية لان احس بطني تاذيني وخاصرتي تاذيني، فلازم هالقد مي. شوف الحرارة اللي برا، وهاي بعدني ما مخلصة ولا mile، يعني بعد شوية واخلص اول mile، بس بعد الحرارة والعرق اللي دار. خلصنا ركض، الشكل النهائي. صحيح ماكو شمس بس الجو كلش كلش حلو. طبعا ورا الركض لازم افتح الشبابيك هيك احس اتنفس خوش جو، you know feels so good so good. انا هذا الجو يخليني سعيدة هيك بدون اي شيء، استرخاء. هاي الاشارات متى تشتغل؟ الاشارات الضوئية ما حد يدري ليش، ماكو لا مطار لا اعصار لا اي شيء. Wow wow، العالم ما ادري ايش بيها. نعيما الي I feel so refreshed. هسه شنو حاليا لازم اكل لان متت من الجوع. هاي اكل مسويتها اني البارحة، عندي potatoes. It doesn't look that good، بس البارحة كان شكلها كلش حلو. هسه بس اريد احميه حتى اكله. خلي اروح انزع هذا الخاولي cause it's so annoying. كل شوية احب حمص ويا ال potatoes، واحب الحمص ويا الدجاج ويا البروكلي، basically كل شوية احب الحمص. Oh my goodness. احاول ما اكل الدجاج ويا الجلد مالته لان يقولون عود الجلد ما بيه اي فائدة، مع انه اني احب اشتري الدجاج واطبخه من يكون بيه جلد لان هيك تطلع juicy، you know الدجاج مالتكم يطلع moist and juicy، بس ما اكل الجلد. لا تخافون هاي بس اني اكل منها، عندنا يعني اثنين. Guys، شنو اكثر نوعية لحم تحبوها او نوعية بروتين، animal protein تحبوها؟ انا اكثر شيء احبه هو الدجاج. الدجاج عندي كلش طيب. عندي هنا berries، هاي التحلية مالتي. هذا blackberries، so good. 그리스도 나의 Good morning guys. ترك شعري على طبيعته. طبعا كلش فرحانة بهذا الشيء لأن يمكن صار لي أسبوع ما مسوية شعري، يعني حتى الحرارة اللي يتعرض لها مجرد حرارة حتى أنشف شعري، ما مسوية له أي شيء. بصراحة أحس هذا الشيء يساعد شعري إنه يبقى ناعم أكثر وصحي أكثر، يعني إذا ما مضطرة أسوي بصراحة ما أسوي. Anyway، اليوم راح أسوي وياكم هذا. طبعا مشتريته اني من الامازون وصار لي يمكن سنه، سنة وشوية من مشتريته. كلش زين، يساعد ويا ال blood circulation اللي يصير بالوجه، واحس انه يتخلص اسرع من البكتيريا اللي ممكن تسبب الحبوب. تجي بعلبه هيجي. اني دائما استخدم هاي ال wand بمن انا click. من استخدمها دائما احط شوية الكحول حتى انظفها. راح اغسل وجهي قبل ما استخدمها. It's so easy to use، واصلا ما يصير تستخدمه هواية لان بعدين يسوي تصبغات بالبشره. بشرتي نظيفة بس راح احط هذا ال toner. اثبات انه البشرة نظيفة ما فيها شيء. Yes. اخر شيء احطه على بشرتي هو هذا واقي الشمس. Face and skin is ready for the day. انتو guys have a good day. واللي بعد ما مسوي thumbs up، ايش تنتظرون؟ لا تنسون تسوون thumbs up و subscribe للي بعد ما مسوي subscribe. يمكن كم من عندكم يتفرجوني دائما بس ما مسوين subscribe، so سووا subscribe. انا احبكم كلش هواية واشوفكم على المرة الجاية.